بابا بابا بابا. بسم الله بسم الله بسم الله. ماريا ماريا، عليكم السلام. أم أولادي منى منى خيرات، تحية فلانة خضراوي جواد جيكوب، عليكم السلام. قوسي غيث أم أولادي، عليكم السلام. شريفي نورا، الأستاذة سميرة كيف الحال؟ بسم الله، مرحبا بكم. أم لقمان تحياتنا ليك. أبا بابا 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 بابا. سعدود خلود، لاباس لاباس، ربي يحفظك إن شاء الله. لا لا خيرات الحمد لله يا ربي، الصحة الصحة برك. توبة عبد الله راكم غايبين، واه. بسم الله بسم الله. هاي طراش نبداو ال live، ال partage، les j'aime، les commentaires، القلوبة الاخرين هذوك الجمايع هذوك. المهم ما تحبسوش direct. الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله يبارك. كاينة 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 كاينة. بسم الله بسم الله بسم الله. بالشفا عليك، الله يحفظك. بيه نبداو اليوم. أرواح زكية زيقو، اش بدي تشوف حبة من هذيك بلارة شوف طراش couleur جديد اليوم. الله يبارك الله يبارك. يلا غالب الله غالب، هذا وين؟ ها هاطيني قرعه وبلاره وطاس برك. قال لك جيب لنا couleur جديد. شوفوا طراش هاد la couleur، هذا الاسود يليق بك سيدتي. صاي صاي راح نولو نديروه بكري ان شاء الله. هات لي من ثم برك، هاروا. الاسود يليق بك سيدتي. الله يبارك. ها احلام مستغانمي راهي هنا direct. شوف طراش، اعطونا رايكم اعزائي الزبائن، عزيزاتي الزبونات. خير كبير ربي يبارك. شوف الكمية ما شاء الله. كاين ليكم تاعنا وتاع اصحاب العطلة ثاني رانا مخبيين لكم بوبيطات، ذكر روحوا لهم. شوف ربي يبارك، قلعه بلاره وطاس وست كيسان. الاسود ديما انيق في كلش، انيق الاسود انيق في كلش. شوف طراش هذا واش يبان لك الحاج؟ انا بان لي الاسود خير من الروزه والله. يبصح كل واحد و goût تاعو الحاج. دوك واش راح نديرو؟ يتكاسي مع الابيض، كاسي مع ال rose، كاسي يتكاسى مع كلش. ها لك حال يجي مع كلش. تيام black black تجي مع كلش. ها الحضرة العلاق تاع الباب كاين. اسمع العلاق تاع الباب تاع البارح وين راه؟ ما وريتوش. ها قداه دار 30. داي داي دوك ندير له فكرني فيه. المهم ها هي الكمية راهي متوفرة 50 ميلي، قرعه بلاره طاس وست كيسان. الله يبارك الله يبارك الله يبارك. ها نعم، كوطا بلوطه، كوطا بلاطوه. محمد كتبها بلاطوه زعما بلوطه. يا محمد انت ما تكتبش، انت اهدر برك. حتى الروز باهي ما قلناش عليه، حنا رانا سالناكم دوك. و chacun son goût الحاج، لكل انسان ذوقه. تجيبوا لنا ال noir. اها كل خطره جديدة. يا فكرني في المقدمة. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. مرحبا بكم عندنا ومرحبا بنا عندكم toujours كالعادة في ال live الافضل والاروع والامتع والاحسن وكل شيء وكاع الشكاين. live ولد حدا الناس ملاح. بسم الله، نقفلوا معاها 300 ونبداو نتكلوا على ربي. يا الله يا كريم. القلوبه هذا وين راني بديت نشوف فيهم يطلعوا. لازم نعمروك بالله هذه عسل تعبناكم على ال live. الله غير ربي يجيب الخير. معليش معليش معليش. احبابنا وصحابنا اللي جاو يحوسوا على المخدة اليوم وما لقاوهاش، راهي جات. سميرة، هذا شنو هذا؟ مقصول، الله يبارك. affaire، شد شوف، شد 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 شد. هذه شكون؟ F، فريدة، فايزة، فورنو، زيد H، حورية، الآ بقوة الآ. وخدمناكم motif ات جدد ثاني، ان شاء الله غدوة يدخلوا باذن الله. السومه راهي هايلة هايلة هايله، هاي رقيقه عليها يبيعوا فيها 25. هذه راهي الخشينه المقطمه الباهيه المنظمه. شوف ال tissu تاعها لداخل، ربي يبارك كي داير. اوه السلعة قاويه الحاج. شكون هذا؟ عبد الرحمن، ايمن، امير، اسماء، ارواح هنا، اكراك، يوسف، نرجس ما كانش، دي. دنيا. راح له داكو. زيد J، هذا شكون؟ J، جمانة. جلال. جلال، واه لقيتها. M، محمد صلى الله عليه وسلم. قالوا ما اسمك يا هذا؟ قالوا محمد صلى الله عليه وسلم. روح ما تقدرش تهز، خلي. R، الرحمون، هذه نديها هذه يا خال. البارح ما جاتش ال R، اليوم جات. ها ال R هذه نديها صح، خضراء خضريطيه يا ودي هذه ما. ريان، ندي يدي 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 ريان. S، S في الاصفر. كاع الحروف كاينين، قولوا برك الحرف اللي ما لقاتش حرف هنا تقول عليه. شوف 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 ال B، شوف ال B، على بالك اسم تاع ملوك. بشرى، بهندة، زيد با شنو ثاني؟ براء، ايوه. هذيك خاطر براء بن. مليحة هايلة براء. ال A ثاني ملوك، عبد الرحمن، روح زيد. ال M، مريم، مسعوده، معتوقي، مختار، بشير. كاين كاين، بس هذه تاع العرسان الجدد ان شاء الله. تحياتنا لكم، happy new year. اخطينا منها. عيسى الفلا، هذه انت وابنتك، هذيك هي ابنتي، هذه اللي كاتبه الفيسبوك ابنتي حياتي. وهذه ال big boss، الله يبارك. شوف شوف كتاكيت. او ذاك حلوسه، قلت له طلع عني. ايوا الكحلوسه، امشي قلبها. هذه كيما ال vase اللي بعناه. هاي يرحي. زيد زيد زيد، شوف هذا daddy daddy your daddy daddy's girl. ابي. طفله وبيها. ها شوف، ربي يبارك. هذا المخلوق انا صار له هكذا. اقلبها له، اقلبها له. هذه الملاك ولا؟ ها يا الله يبارك. شوف les bébés، شوف، ما شاء الله. هذا السعر تاعهم 500,000 برك. داي داي، 500,000، 500,000، 20,000 للقطعة، 500,000. راهي خلاص، وزدنا وفرنا لكم منها كمية. وغدوة إن شاء الله يزيدوا يدخلوا les modèles وكل شيء وكاع الشبوب الزين، لبهات، tissu المعمرة من الداخل. شوف ربي يبارك. كاين اسمي الهاج، كاين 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 كاين. يا ودي روح برك، روح يا محمد، روح يا ودي محمد تاعنا. زيد اعطيني les affaires. سيداتي سادتي، هذا les moules تاع واسمو تاع الدونات، ها هو بالقابصه نتاعهم. افتح لي تشوف الحاجة من فضلك. بقاو يومين، ها يا منا تفتح الحاجه. بقاو يومين ان شاء الله على السحب الاول للمسابقه. هاي كيفاش تجي، ها كيف يخدم، الله يبارك. les moules تاع gâteau، les moules تاع واسمهم دونات. المهم هذو راهم 4 ب10,000، 4 ب10,000، 4 ب 10 ب les couleurs وب les motifs. فيها 4 les motifs مختلفين، 5 ولا 6 les couleurs شابين كاع شكاين، الله يبارك تبارك الله. les moules تاع المسكوته وتاع القلب اللوز والجماعه. كاين deux pièces وكاين trois pièces. هذا زوج ب50,000، وهذو ثلاثة راهم ب65,000، من الصغير للكبير. يا ساجدة ساجدة، ادخلي على الدخلة تاع الحاسي وروحي للمي 14 تلقينا ثم، رانا ثم. مرحبا بكم. trois pièces هذا ثاني راه عاود توفر اليوم، الله يبارك، 55,000. نجي ما نلقاش وين نقاري نولي نروح. قارو برا في الطريق، في الطريق ودخلوا لخاطر ولات sens interdit. قاري برك، قاري برك، ها قاري قريب ان شاء الله نديرو لكم parking هنايا spécial. هاو حقه هو اللي يوقف فيه، سلكوه برك، اعطيه مادريه يخرج برا. زيد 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 زيد. المرآة الله يبارك، المرآيات، المرآتات راه متوفر. الطاجين هذا الله يبارك، هاو جفل شرب ولا واش؟ وراه الطاجين اللي كان هنا البارح، الله يبارك بقوة ما شاء الله. ابعثوا لنا برك الا طيبتوا فيه، ابعثوا لنا طراش نشوفوه. بالسعر راه 100,000. الليستر ما كانش يا ام محمد، غدوه ان شاء الله، غير غدوه يكون كاين. شوف ربي يبارك، جمالك جمال، دلالك دلال، ما شاء الله ما شاء الله. زرق وفاتح، ماكش retard، ماكش اللي لحق retard صاحبي. عاود الفيديو هذا كاين في قناتنا على اليوتيوب اسمها بازار السلطان، الصفحة الرسميه. ادخلوا طراش abonner وديروا j'aime، subscribe، طم كذا منا من هيه. ارحي هذه راهي ب50,000. كركم وحلويات وامورات وكذا. شو زيد يا هاني جاي جاي جاي. طاس هذا الدوش تاع الحمام ربي يبارك، باهي ما شاء الله. فيه عفسه ثاني باهيه، شوف الله يبارك. افتح لي هذه، افتح لي، افتح لي هذه. على بالك بلي الصباح القتال بربي ان شاء الله، القتال. يو هذه نهبطوا فيها وراح القتال، نهبطوا فيها. بعلاها déjà العشيه. افتحها، سكرها سكرها. زيد افتح لي les couleurs. شوف اعطيني اعطيني حبات، اروح مع ايمن. اعطيني عباك هنا connexion ناقصه. جيب لي تشوف 5 حبات. جيب لي les couleurs دوكا نوليو ليها. الورده هذا دخل لنا موديل جديد جاي العراف تاعو الفوق، ها مسمعوا له. عندنا deux modèles هكذا. شوف طراش واش تخيروا سيداتي سادتي. كاين على الديار الهجوم. زيد راحت la connexion، راكم تتفرجوا. هاني جيت وراهم les couleurs تاعها الحاج. هات لي طراش، بسم الله بسم الله. كاينه هذه ال vert bébé، شوف السلة هذه ربي يبارك فيها، جاية شابه شابه وكاع. شوف الله يبارك، هذه ال vert bébé. كاينه ال rose بال vert ثاني باهيه ما شاء الله. هاو تكوبا عاود ولا عاود ولا ما تخافوش. هذه بسعر 30,000 باهيه ربي يبارك. شوف تزيد لها واحدة كيما هذه، اعطيني تشوف ولا هذه ولا ها. هات لي ال rose هذه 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 هذه. شوف الله يبارك، تخرج معاها تحفة. 45,000 شبوبي direct، اردك عليه. زيد الحاج وراهم الحوايج تاع وين نروح؟ هذه شكون هذه؟ هذه يم يعرفوها، so cute. هذه هي هذه، لا اله الا الله محمد رسول الله. واسمها coton-tige و coton disque. هذه تهز coton-tige coton disque، هاي deux pièces هاي. وكاينه هذه complet coton disque، coton disque. امورات كذاش، مكياج، ندبات، الامورات تمسح وخلاص. خير من تقعد في ال sachet تاعها ال coton disque. نروح نجيبو فواياجات تاع coton disque غدوه نروحو هنا. هاي كيفاش تجي ساهله، تفرغ direct، تعاود تسكر وتجبد بالحبه. باهيين. سعر 30,000 تاع l'importation تاعها راه دير 100,000، 30,000 برك. الجوان تاع الباب تاع 10,000 راه متوفر. زيد بابا حني الكتكوته هذه اللي تمسحوا بها يديكم، باهيه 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 باهيه. هاي 20,000 برك، 20,000. كيسان روزه، وين ال rose هذا؟ مبقاش قرعه بالله، راه طاسو 6 كيسان. راهي جات في la couleur noire اليوم. ارواح يا نهله، نهله مرحبا بك، مرحبا بكم كاع. ايش بيه؟ دير التعويذه ولا تضحك وحدك؟ هاني جايهم، هاني جاي. حوايج القاطو، حوايج القاطو ب les modèles وكاع. الحاج زيد لنا شوية عجيبة الحاجة، او فرغ مش يبان كاع. العجيب راه متوفر. ها الشجرة كاينه، الشجرة كاينه كاينه، الذهبي كاين، كلشي كاين. وراهم les vases. فوضى فوضى هذا التوصيل، هذا ندب كبير. واه واه جولي شيرين، صح صح. شوف طراش هذو كيسان تاع التاي، ها الله يبارك. الصناعة التركية الحاج، كاش اللي تفوق الصناعة التركية. بصح هذا ثاني فيلم منهاج، فيلم رعب والله. غير بالك شوف ضرب قاعدة وضرب كاس تاي كيما هذا، والكاس يجي احمر لداخل. التاي شوف الازرق ما شاء الله. هذا والله نسيت السعر تاعو الحاج، والله ما على بالي. حامل الكيسان يكون كان غدوه، والله نسيتهم في جوج. المهم غدوه ان شاء الله صباح نحط لكم les prix هذو سلعه باهيين. ها صحاب الفورنوات، افتح لي افتح لي افتح لي افتح لي ال sachet، ما حبيتش تتقطع يا ابو قلب. افتح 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 افتح. هاي ها. ما عندكش تنشر برا. ايه، ما عندهمش مساكن من ينشروا. شد، شوف، شدها. جيبوا لهم غل. هاي كاينه deux tailles، كاينه 80، 90. هذو les deux tailles اللي ديما disponibles. قالش الاخر رانا جبناهم، السعر تاعها 60,000، حاجة كبيره، خشينه، فيستات، امورات، صبابيط، حاشاكم، تقاشر، كلش. اللي عندهم بيبيات هذوك تاع يا ودي، هذوك اللي ضالوا يغسلوا ولا هاي شابه بسعر 60,000، فيها deux tailles، تولهوا les tailles هذوم هنا الحاج la taille en cas تقول لك هذه 80 وكاينه 90، مش 60. ها توله لي الحاج وراه العلاق تاع الباب، هذا هو ولا ها اللي كانت تسقسي على العلاق اللي يجي ورا الباب. 25، هذا 25 مش 30. السومه خياليه، ارض ارض direct، 25,000 برك. ها واش نديروا ال live تاعو كلش. هي هي ال vase الكبير، وين vase كبير تاع 200,000؟ هذه راه ضال تسقسي على ال vase اي منها. لا خلاص، هذاك خي الفلا في القدوم، ما فهمتش انا هذاك عيسى الفالة الحاجة، والله ما على بالي، ممكن الفالة في القدوم هكذا طاح ولا ما اعرف. ساعة ساعة راه تجي واحد الضربات ولا ها. افتح لي هذيك، افتح. والله يا خويا، لا اله الا الله محمد رسول الله. البربيطي تاع 50,000، trois pièces، كرهونا حياتنا عليها، راه جا ثلاثة ب50,000، ثلاثة ب50,000. ديك ديك هذا منظمات باهيين باهيين، منظمات. صابر دخوش قال لي مراد الحبشي القدومة صابرة الزحوفي في الفلفول، هي في البربوشة، هي في الفول. قداه هذا الحاج؟ 10,000 برك. منظمات، امورات كذا، تنظمي حوالك في الفريجيدير، ما شاء الله، السلعة باش باشي. واه واه واه، برباشي 10,000 برك، والصغير تاعو deux pièces غدوة ان شاء الله يدخل باذن الله. 5000. انتظرونا الاسبوع القادم في مفاجآت جمة. زوج ب10,000، هي 5000. كاين واحد الفكرة راني جايبها لهم الحاج السمانة الجاية، surtout هذه ثاني، هذو les couleurs تاعها هم داخلين، هم يوجدوا برك. الشجرة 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 الشجرة، الحوايج تاع العلاق والامورات وكذا والرقاق، هذو هم هنا ديما كاينين. طباصة القلوب تاع السيراميك كاين ب25 و45 و60 يا نهال. زيد القرعة تاع 2000 قداش شارجيو هذه؟ يا والله غاب 300. قرعة ب2000. على بالك هذه تاعش، هذه على بالك شنيا البن هذه تاع العراس وكذا وتاع المومات. ما تمسخرش. اي والله عمرهم البن هذا. يا اسمع. يكمل، اهدر، لا تسكت. حكاية كبيرة هذه يا الحاج. قول لي برك كيفاش راهم يدوا اليوم، كيف يدوا عليك؟ وي والله غاب جايب لهم sachet هنا. 300. روح عش 2000 برك، 2000. نهله نهله يا يجيب ربي ان شاء الله يا راجل. الدنيا هذه راه كل واحد كان شحال يقعد على حاله. غير ربي سبحانه. صحيح. ها محمد الزوالي قاعد غير تضحك. ايه اضحك. هذه هي وهذا هما. مرحبا بكم ومرحبا بنا عندكم. المهم شكون ذا؟ خلعتني يا ودي، خلعت. طاس mesure، هذا الطاس باهي هذا يا عسيب جاي يوم كاير بالضبط. طاس mesure هذا باهي، راه باهي في الارقام وكل شيء وكاع. 1 2 3 4 5. تحسبي بالكيلو ولا باللتر؟ كيما ذهب ب30,000 برك، 30,000 ردك عليه وخلاص. ال vase اللي كانت تسقسي عليه راه كاين، ها هو، ديروا فيها ماء زمزم، واه يصلح لزمزم ثاني، يصلح لكلش، ماشي غير زمزم، زمزم اللبن، الجي، العصير. كاين اللي ديكوراوهم الفحلات هذوك الله يبارك، ديكوراوهم داروا لهم الداي داي هكذا وشوية تيلو وشوية هذيك مكياجات امورات، وضربوهم في العراس وفي المناسبات. المهم يفريو، اوه نسى راهم يطيروا يا راجل، يلعبوا معاك. ريما للحلويات مولات القاطو اليابس، تحياتنا ليك. ما ذقنا والو. لاكش ما مش يجيبوا القاطو. يابس طري. روح، راحوا الكوادر ثاني طبقة، روح الكوادر ثاني، الله يربح. toujours ان شاء الله يدخلوا les modèles، اصحاب الشهادات راهم بقوة، الله يبارك. راحوا، هذه هي، وهذو هما كاع. اتهلاو الاطراش في رواحكم، نتلاقاو ان شاء الله في ساعة زينه. دار داركم، مرحبا بكم. ما تنساوناش قناتنا على اليوتيوب اسمها بازار السلطان، الصفحة الرسميه. يا فلا الشبي، الذهباني، ها هو الذهباني، ها هو الذهباني ب les modèles، ب les couleurs. ادخلي la page، رانا حاطين كل موديل وفوطوه بشوية بكذا من هيه. المهم عيسى الفلا راه القدوم، راه الفلفول. ايا تهلاو في رواحكم، تصبحون على خير غدا ان شاء الله.